هذيك البوماده الصفراء بالليل ونعس. واش كضرك عينك ولا؟ ماشي ديما، المهم ماشي ديما كنديرها. طاحت عليا الفكرة باش ندير هذيك الليله، حرقوني عيني بزاف، قلت غنديرها ونعس، راه ان شاء الله غنصبح مزيان. درت هذيك البوماده، نعس، فقت كنلقى نبغي نحل عيني، كنلقى عيني مزلجه، يعني الضبابه، ما كنشوف حتى شي حاجة نهائي. يعني زدت الطين بله، هذاك الشيء اللي كنت فيه البارح ولا كثار منه مني فقت، وما بقيت كنشوف حتى شي حاجه، كيبان ليا كلشي ابيض وما كنقدرش نميز حتى شي حاجه. ما بقيتش قادر تنفكر، وليت كنهضر بوحدي بحال شي حمق. شنو قلت ندير؟ قلت نمشي عند les fans ديالي في القهوه، نسول الناس، ناخذ تجارب باش نحل هذا المشكل. قالوا لي دير الحامض، درت الحامض، كيخرج هذاك الشيء بحال الزيت، والو، نفس الحاله. دير الثومه. يعني كتبان بحال الضباب. ديما عينيا مسدودين وبجوج. دير الثومه، دير البصله. طاحت عليا الفكرة انني مشيت للبحر، ومشيت للبحر وغسلت والو، نفس الحاله. يعني عشت واحد اليومين جحيم، وما كانت لا خدمة لا والو، يعني le 20 اوت.